السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد لا جينواز هادي اللي كتجي بهذا الشكل. هنا كما كتشوفوها طالعه بالفشفشه يعني زوينه. وهنايا تين اللي ما عمر ما دارها فيحاول يتبع لا فيديو من الاول حتى الاخر، وهكا الا تبعتوا المراحل كاملين فكونوا على يقين بانها راه غتنجح معكم. وهنا ولا حتى اللي بغى يجربها يحاول يضع يعني يقسم المقادير على النص هكا ويجربها. هنايا كنتمنى لكم فرجه ممتعه، ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع المكونات ومع طريقه الوصفه. هنا اول حاجه كنديروا المول كندهنوه بالزبده، وكنحاولوا اننا كنديروا ليه هذا الورق ديال الطبخ كما كتشوفوا، وكنعليوه شويه على العلو ديال المول. ولهذا المول هذا القطر ديالو 22 سنتيم انا اللي درت. هنايا عندي 180 غرام ديال السكر اولا سنيده، وعندي 180 غرام ديال الدقيق، هنا قد دقيق قد سنيده. عندي شويه الملحه، وعندي هنا 6 البيضات، يعني 6 البيضات راه كتشوفوهم كي دايرين. وهنا عندي شويه ديال الروح الفاني غبره، وهنا عندي باكيه الخميره. هنا راه ممكن ما ديروش ليها الخميره، غير المهم انا هذه غندير فيها الخميره، ولكن مره اخرى ان شاء الله مازال غادي نعاود معكم، يعني غادي نصاوب معكم مثلا شكلات اخرين ديال لا جينواز. هنا اول حاجه المرحله الاولى هو ان غادي نغربل الطحين هو الاول مع الخميره. غادي هكا نحاول نغربلهم، وغادي نضيف لهم شويه ديال هذا البودر فاني. هنا غندير 4 معالق ديال البودر فاني، معلقه صغيره يعني 4 معالق. هنا واللي ما عندوش هذا ممكن ديروا الفاني الاخر يعني ديال الباكيه، غير هذا كتكون فيه واحد المذاق ديالو زوين، وحتى ريحته كتعجبني انا هذا ريحته. هنايا غادي نحاول انني غادي يعني نخلطهم هكا باش كينسجموا مع بعضياتهم. من بعد غادي نحطهم في هذه. هنا انا غادي نقول لكم علاش، يعني غادي نحاول انا ما غاديش نغربلهم دابا، غادي نحطهم تما وغادي نحتفظ بهم صافي. هنا غادي نخليهم على جنب حتى غادي نحتاجو. هنايا غادي نبدا يعني نصوب البيض ديالي، غادي نهرس داك البيض. هنايا غادي ندير وحده بوحده باش ما تكونش شي وحده خاسره وتكون فيها شي حاجه. وهنا اللي بغات حتى انها تعرف شنو هذا الطريقه ديال البيض، فانا راه دائما كنديرو في الماء هو الاول كنجربو، يعني اللي كانت طالعه الفوق راه كنحيدها كتكون خاسره، واللي هابطه هذه كنعرفها صحيحه، حتى اللي بدات كطلع شويه الفوق هذه يلا بدا فيها الخسران. هنايا غادي نطرب البيض ديالي يعني بواحد السرعه، يعني على حسب السرعه الاولى يلا بديت بها. وهنا هاد الطريقه ديال هذا التطراب هذا لانه غادي ياخذ معايا وقت في التطراب، فمن الاحسن الا كان المول مع هذا عفوا الا كان الطراب يكون الماركه اللي مزيانه، لانه حيت هذا الا كنت طولتو به بزاف راه كيسخن به، ولا اللي عندها العجانه راه كتخدم هكا بالعجانه. هنايا انا غنبدا نزيد 180 غرام ديال السكر اولا سنيده، غنزيدها غير شويه بشويه وانا كنطرب. والتطرب كنطرب دائما في اتجاه واحد، راه كما كتشوفوني راه ما تنبقاش نقلب، يعني اتجاه واحد فاش كنطرب هذا البيض هذا. يعني غادي نبقى خدامه بهذه الطريقه حتى غادي نكمل سنيده، وغادي نبدا نزيد في السرعه ديال الطراب اولا ديال الباطو، غادي نبقى نزيد في السرعه ديالو يعني حتى نوصل لاخر سرعه. هنا راه باش ما كان الباطو هذا اولا هذا الطراب هذا يكون ماركه مزيان يكون احسن، اولا العجانه. هنا صافي غادي نبقى نخلط مزيان حتى غيضاعف الحجم ديالو. هنايا هو راه ضاعف الحجم ديالو. هنايا كما قلت لكم دابا انا هنا درت الطحين هذا بهذه الطريقه هنا في هذه الصفايه باش هكا يساعد حتى بالنسبه يعني كما قلت لكم الاخوات اللي ما عمرها ما صوبت لا جينواز، خدمت معكم بهذه الطريقه هذه باش تشوفوا كيفاش. انا هنا خدمت بالفوي، غنبدا ندير غير شويه بشويه، يعني ما نديرش الدقيق كله في يعني في هكا في مره، اولا ما نقسموش على 2 اولا على 3. حيت علاش؟ لانه كاين اللي كيكون عادي يلاه بادي اول مره غيبغي يخدمها، فمن الاحسن تمشيو بهذه الطريقه غير شويه بشويه، لانه حيت الا خدمتوه على 2 تقريبا يقدر يتكور لكم هاد سميتو الدقيق ولا شي حاجه. وهي من الاحسن راه باش ما كانت تكون ملسه اولا ليس كتكون احسن، يعني ما يتكورش فيها داك الطحين. وداكشي علاش درت انا هاد الطريقه هذه، ويعني وخدمتها معكم غير بشويه، راه حاولت لا فيديو اني ما نقص منه حتى شي حاجه.
وخليته هكا باش تشوفوه من الاول حتى الاخر. يعني اللي كيهمها الامر واللي باغا تصاوبها فراه انا خليته هكا، يعني ما نقصت فيه حتى شي حاجه باش تشوفوا كل شيء مزيان. وكنصح انا اي وحده بغات تجربها اول مره فدير المقادير على النص، يعني دير 2 بيضات ودير 60 غرام ديال السكر كلاصي، عفوا 60 غرام ديال السنيده اولا السكر، ومن دير 60 غرام ديال الدقيق، يعني قد الدقيق قد سنيده. يعني بهذا الشكل هذا اللي بغات تجربه. ودير المول صغير، يعني اصغر مول. وهي اصلا في حقيقه انا هادره كان خصني نديرها في مول يعني ديال 20 سنتيم، ولكن انا درتها في ديال 22. هنايا غادي نبقى غادا مستمره بهذه المرحله، غنبقى نغربل شويه ونخلط دائما من التحت للفوق. راه كما كتشوفوا يعني حاولت ما انني كما قلت لكم يعني ما سرعتش باش تشوفوا كل شيء هكا يجيكم مزيان. المهم انا هنا دابا غادي نخليكم مع لا فيديو تكملوه، ويعني حتى غادي نكمل الدقيق، ومن بعد غادي نعاود نتلاقاو. من بعد ما نكمل الدقيق غادي نعاود نتلاقى معكم عاوتاني. هنايا كما كتشوفوا فراه حاولت اني خلطته يعني مزيان باش هكا يعني في الجناب وكل شيء، وخلطته غير بشويه باش هكا كينسجم لي الطحين كله مع داك البيض. وهنايا غادي نخوي هكا غادي نهز المول واحد هذاك الاناء واحد شويه وغادي نخويه في المول بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. فراه داكشي اللي قلت لكم انا تخدموا غير بشويه، وحاولوا انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا المرحله كلها كيفاش دايره. حتى اللي بغات تجرب هكا كما قلت لكم راه هي نص المقادير وتجربوها في مول صغير. صافي هنا غادي نحاول انني غادي نضرب هذاك المول بهذا الشكل هذا، وهنا غادي ندخلها الفران. هنا بالنسبه لي انا راه دات معايا تقريبا واحد 50 دقيقه اللي دات معايا، حيت انا درتها غير في الفران عادي، سخنته يعني سخنت الفران وهذا سميتو نقص عليه واحد شويه وخليتها هكا وخليتها كطيب يعني هكا يعني توصلت 50 دقيقه، يعني عاد لقيتها طابت ليا مزيان.
يعني ملي هكا حليت على القيصه طابت مزيان. وهكا منين ديروها في الفران ملي تحسوا بها هكا طابت فتحاولوا ما تخرجوهاش ديك الساعات من الفران، خليو بسموا الفران واحد شويه وخليوها باش هكا ما تشوكاش مع داك منين تخرجوها هكا باش ما تحاولش انها تهبط لكم. يعني كانت هادو هما يعني النصائح اولا يعني هكا المعلومات اللي بالنسبه لهاد لاجينواز هذا اللي ما كتصدقش معاه ولا اللي غيديرها اول مره. هنا غادي نحاول انني غادي نزول هذاك الورق اللي درت ليها. يعني كما كتشوفوا راه جات هكا مزيانه طالعه، وحتى اللون ديالها جات محمره طيبه مزيان. انا راه شفتوا العلو ديالها شحال قداش هي. انايا راه انا كنت صوبت بها واحد الحلوه ولكن الساعه ما صدقاتش ليا، لانه كنت ماشي ما صدقاتش ولكن غير انها هذاك المراحل ديال التصوير والبلايص اللي كانوا مهمين انهم ما لقيتهم ما تصوروش، فاضطريت اني مسحت لا فيديو كله يعني اللي كنت سجلت لكم من مورا هاد لاجينواز. المهم انا غادي نخلي لكم الصوره ديالها باش تشوفوا الحلوه كيفاش دايره. المهم مره اخرى ان شاء الله نصاوبها معكم. انا هذه هنا راني قسمتها غادي نخليها يعني حتى الغد ليه، فما غاديش نخدم بها في نفس النهار. هنا من الاحسن منين تصوبوها ما تخدموش بها في نفس النهار، يعني خليوها هكا حتى الغد ليه بتبات هكا في الثلاجه، عاد تخدموا بها منين تجيو تقطعوها تجي تقطع لكم مزيان. المهم هنا من بعد انا غادي ندير لها الفيل اليمونطير، غادي نغلفها مزيان باش ما تاخذ ليا حتى شي ريحه هكا من الثلاجه، وغادي نعاود نزيد لها بلاستيك اخرى مازال عاوتاني فاش غادي نحطها. وهنا انا غادي نقسمها هنا على 3 وهي دايره ممكن تقسم حتى على 4 الا اللي بغا هكا شويه تكون هكا العجينه شويه يعني هكا تكون الطبقات يكونوا شويه رقاق كتقسم على 4. انا هنا درتها غير على 3 علاش قسمتها. وهنا كما كتشوفوا انا راه غادي كما قلت لكم غنخليها حتى الغد وعاد نخدم بها. يعني كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نقول لكم اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم ولايك ديالكم. وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى دائما يعني التوفيق ان شاء الله للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.